صباح الخير، كيفكم؟ شو الاخبار؟ فإن اليوم بكير رايحين على ابو ظبي عشان عندنا موعد بالزور، حجزنا موعد عشان شنغن فيزا لساره لأنا مسافره. المشكله هالمره حتسافر لحالها، فعلى حظنا انه بعد بالزور ما لقينا حجز، طلع ثواني افتح الباب، طلع شو؟ مريضة، سارة مريضة وبالزور حتى قومناها من تخت عشان تقوم، ما كان فيها تقوم ابدا، حتى كانت بدها تكنسل الموعد. المهم لان ما لنا خلق، انا ما لي خلق سوق، فطالعين باوبر. سارة مريضة عم يجعوها لوزة وفاتحة ال AC على خلقتها. انه شوب شوب ليه؟ قلبت لي، قلبت لي هيك احسن عم بضرب بوجهي. لا لا غلط، لوزك بيوقعوا وبصيروا تحت. ما انت بالليل عم بتعاقبني، عم بتطفي المكيف. انا عم شوف، تخيل، شوف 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 التفكير، بدل ما تفهم انه انا عم طفي المكيف مشان هي ما تمرض زياده، هلا انا عم بعاقبها. خلص في حرام، بطفي المكيف، عم بشوب بالليل، عم في معصبه، عم في معصبه. ما فينا بلا ما ننسى شغله، نسينا نجيب صور. انا حتطلع الصورة انا كثير مرضانة، كثير مرضانة ونعسانة وتعبانة، بس لا حتطلع حلوة. خلاص done؟ Show me. Yeah, this one I make Photoshop little bit. الله cute. Only for madam, no? Yes, only. يلا let's go. اسرع حدا بياخذ. موعدنا يا جماعة الساعة 11، حاليا الساعة 11:40. إن شاء الله بنقدم بكرة. حبيبي والله ما عرفتك من هون. سنة سنة سنة. Sister, वो copy हो गई? वो visa का? الله. هاي انتي؟ يا WhatsApp किया था visa. والله ما عرفتك. تعمل Photoshop. والله ما عملت لك شيء. اي ال Photoshop هذا بيخلص ب 10. لا والله ما بحاجة، انا ما قصدي شيء، بس انت سالتي. وقعت بالفخ شباب، وقعت بالفخ. كيف شو خطر لك هذا الشبح؟ بالله شبح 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 بلا لون. شبهت حالها بالشبح. والله بشوفهم ولا شبح؟ ما شوف هاي الصورة مبدئيا. هذا شبح cute، يعني مشبه حالي بشبح cute، يعني لونك نفس لون يعني. ايوه مثلا هذا هذا ورجيني ورجيني الصورة. نفس الشيء. ورجيني الصورة. ما في لون، لونك من لون الخلفية. ما انا كله، انا من امتى هيك بيضة؟ بدي tan ابن على سولاريوم ضروري. شو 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 بدي احط الصورة بالسولاريوم. بدها تعمل tan للصورة. يا الله يا الله، اوه زحمة. حلو والله نكيف، تعالي والله نكيف، تعالي. والله ما ضل ليمون وزنجبيل الا وعملت لها اياها، بس مش راضي تطيب. ما في منك انت عاد عم تعملي الليمون والزنجبيل. كيف بس طيبين صح؟ ايه وتطفي لي المكيف، شو بحبك.